الكومير المعنى ديالو هو دير الصف مع الحيط. الكوميره محرفة من الكلمة الفرنسية faites la queue au mur، واللي كتعني ديروا الصف مع الحيط. ولكن كيفاش المغاربه، افضل شعب في العالم، ولا تيقول الكوميره كوميره؟ اسيدي، فرنسا دخلت الكازا سنة 1907 وجابت معاها الخبز الفرنسي، الخبز الباريسي، le pain parisien. اول مخبزه حلات دارت promotion ديال اول نهار كلشي فابور، ومع حلات المخبزه تجمعوا بزاف ديال الناس قدام المحل، كلشي باغي هذيك ال parisienne، والزحام والفوضى والهراج. فمول المحل اضطر انه يخرج عندهم ويقول لهم شدوا الصف. فخرج وبدا تينظم فيهم وتيقول لهم faites la queue au mur، واللي كتعني بالضبط شدوا الصف مع الحيط. تيقول لهم faites la queue au mur، queue au mur، queue au mur، s'il vous plaît، queue au mur. ومن تما المغربي ولا تيسخر ولده، تيقول له سير جيب لي الكومير. كانت هذه اول حلقة من concept كلمة مغربيه. ما تنساوش تقولوا لنا الكلمات اللي تبغيو نقلبوا على المعنى ديالها في les commentaires.